الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، حياكم الله جميعا ومرحبا بكم. جاء في كتاب المتآمرون على المسلمين الشيعة من معاوية إلى ولاة الفقه لإمام الشيعة المجدد الدكتور موسى الموسوي في الصفحة 204، وهو يذكر الفروق بين المدارس السنية والحوزات الشيعية. يقول: والفرق الثاني هو أن المدارس السنية تهتم كثيرا بالتفسير ومناهج البحث القرآني وكتب الصحاح، وهذا أمر لا تهتم به الحوزات الدينية عند الشيعة، فلا توجد هناك دروس في التفسير وعلوم القرآن، ولا توجد مادة بين المواد التي تدرس بهذا الاسم، فقلما نجد طالبا في العلوم الدينية يحفظ القرآن الكريم، في حين أن طلاب السنة ومشايخهم يهتمون كثيرا بحفظه. وأذكر أن الخوئي بدأ بتدريس التفسير في ليالي الجمعة واستمر سنتين، وكان يرغب إدخال التفسير ضمن الدروس المنهجية، إلا أنه لم يستمر في هذا الأمر لأن بعض أفراد الحاشية وقفوا موقف المعارضة لهذه الخطوة، فباقي المعممين عارضوا الخوئي على تدريسه للقرآن الكريم. لماذا؟ وقالوا لا ينبغي على المرجع تدريس التفسير. وأخيرا رضخ الخوئي للضغط، ولعل السبب في هذا يعود إلى أن الخوض في تفسير القرآن الكريم والدخول في أبحاثه ينسف نسفا قاطعا كثيرا من البدع التي ألصقت بعقائدنا نحن الشيعة الإمامية في ظل المؤامرة التي أشرنا إليها. فهذا هو السبب الحقيقي لابتعاد الشيعة مراجع وعوام عن القرآن الكريم، أن القرآن الكريم ينسف عقائد الشيعة الإمامية، لأن نصوص القرآن الكريم تقف حاجزا ورادعا في قبول كثير من البدع التي يرتزق منها مشايخنا. فلذلك كانت السياسة والهدف إبعاد المرجع عن درس يمكن أن يفتح على مشايخنا أبوابا لا تحمد عقباها. والمعممون هؤلاء الكذابون الدجالون يسترزقون من هذه الأكاذيب والتخريفات، وتدريس الناس للقرآن الكريم يكشفهم على حقائقهم، لذلك يحاربون القرآن الكريم ولا علاقة لهم بكتاب الله تبارك وتعالى. يقول بعدها: ولقد كان لي من العمر 10 سنوات عندما بدأت بحفظ القرآن الكريم، وبدأت بحفظ السور القصار، ومشيت شوطا حسنا في هذا المضمار، وكنت أحس آنذاك بغرور عجيب عندما كنت أرى أن مشايخنا الذين بلغوا من السن عتية لا يحفظون القرآن الكريم، وأنا أحفظ الكثير من آياته ولم أبلغ الحلم بعد. فالمؤلف يقول أنه حفظ فقط قصار السور، ومع ذلك أصابه ودخله من الغرور، لأنه يشاهد مشايخه ومراجعه وعلماءه الذين بلغوا 80 و90 والقرن وهم لا يحفظون قصار السور. فعرفتم الآن أيها الكرام أن عداوة الشيعة الحقيقية مع القرآن الكريم، مع كتاب الله عز وجل، وأدركتم الآن السبب الحقيقي في إبعاد القرآن الكريم عن المناهج الدراسية في الحوزات الشيعية.